امبارح ظهرت تقارير ان الاهلي انهى صفقة موليكا مقابل ديانج و2 مليون يورو، والنهارده بيتعلن ان امام عاشور اتصاب لنهاية الموسم وعودته لمصر للعلاج. لعيب بيتصاب في اوروبا وبيرجع مصر عشان يتعالج. بصراحة انا كنت مستبعد فكرة ان الاهلي يقدر يتعاقد مع موليكا وامام عاشور. كنت برجح ان الاهلي هيتعاقد مع لاعب واحد منهم بس، لسبب بسيط ان بشكتاش طلب ارقام كبيرة في موليكا، وفي نفس الوقت مثل الدنماركي جايب امام عاشور ب3.5 مليون دولار، واكيد مش هيسيبه باقل من المبلغ ده. وطبعا صعب جدا ان الاهلي يدفع الارقام ديت في الاتنين لعيبة، وكان ممكن يجيب واحد منهم بس. ولكن لو صحت الاخبار بدخول ديانج في صفقة موليكا، اعتقد اننا ممكن نشوف امام عاشور وموليكا في الاهلي. ولكن انا كاهلاوي ما اكدبش عليك، ديانج مش هاين عليا. في نفس الوقت اتفاجئت ان موليكا ما بينضمش لمنتخب الكونغو الديمقراطية بقاله فترة، ومنتخب الكونغو الديمقراطية ما هواش الكاميرون او نيجيريا مثلا عشان يلعب عليه نجوم. واللعيبه اللي بتلعب على موليكا في منتخب الكونغو، واحد بيلعب في اولمبياكوس وواحد بيلعب في سوشو الفرنسي. قلت يمكن معتزل دولي، بحثت ما لقيتش اي خبر يخص الموضوع ده غير ان موليكا المهاجم الثالث في بشكتاش بعد ابو بكار وتوسن. لازم اداره الاهلي تراجع كويس مستوى موليكا اخر سنه، ما نشتريش اسماء وخلاص.